الاخوان، السلام عليكم. هادي شحال ما تشافناش. اليوم غادي ندوي لكم على المشكل اللي كيوقع les Volkswagen اللي فيهم moteur، les moteurs TSI. هذوك اللي من تقريبا 2005 حتى ل 2000 حتى ل 2016، كاع les moteurs بحال يعني اللي عندهم توربو، ديال التوربو. هذه ماشي ديالي، ديال واحد صاحبي، واحد الفرنساوي راسو كدلو. anyway الاخوان، هادو ملي كيكون عندك الموتور فاشل، طوموبيل فاشله، كتاكل l'essence وما كتجري ما والو. ملي كتشوف les codes كيعطيك واحد الكود اللي هو P 299، يعني هذا ال boost pressure regulator. يعني هذا المشكل هذا، الا عندك هذا المشكل هذا، يعني راه جاي لك من سميتو من diverter valve. اللي diverter valve c'est comme بحال blow off. هذا عنده واحد la membrane هنايا، هي كتبان لك واحد la membrane هي كتشرك. normalement هذا راه ملي كيكون l'accélération هو اش كيدير؟ كيطلق هذاك البرد اللي الموتور يعني محتاج ليه واللي انت طالبه منه، يعني ب l'accélération ديالك. يعني كاين les capteurs اللي غادي détecter انك شحال محتاج ديال القوة في l'accélération ديالك. donc هذا هو اللي كيخلي لنا انه le boost soit يدوز جهة الموتور، soit يخرجوا على برا. بالنسبة لهاد la pièce هذه الخوت، كدير تقريبا شي 49 دولار. يعني كتشريها من eBay ولا من اي site web هنايا. normalement حنا في eBay كنشريوهم، يعني كتقام رخيصه. يعني وهذيك c'est un cylindrier وهذه عندها membrane. يعني هاد الجلدة شنو كيوقع؟ الجلدة ملي الموتور كيبدا يلوح شوية الزيت ولا شي حاجة تتقطع. يعني ملي كتقطع ما كتبقاش، يعني واخا تجرب ال valve، كدير le contrôle ديال ال valve، يعني خدام مزيان، تقدر actionner، غادي تاكسيونا، mais ال problème هي la membrane هادي. يعني اي واحد عنده مشكل مع les Jetta، Golf، GTI، les Audi A4 S، يعني كاع les Audi، كاع les allemandes qui sont comme avec le groupe VAG، c'est la même chose. يعني غير تاخذ هذا واخا تيسيي، حيت ملي كتالدي l'alimentation يعني كتسمعو كيتاكتيفا، mais ما كيديرش خدمته، يعني البرد تيخرج ليه. donc الاخوان، وبالنسبة للناس اللي باغيين شوية ديال بش على بش، هذا normalement هذا c'est un forge. يعني هذا في العوض ما ال valve يتكونيكتا مع l'intake في ال moteur direct، كيولي مكونيكتي مع هذا. وملي ال valve كتحل، يعني البرد كيخرج مع التقابي هادو، كيدير داك الصوت اللي كاع بنادم كيموت عليه اللي عندهم تيربو، يعني داك الصوت ديال ديك بش ملي كتطلق الغاز. donc الاخوان، غادي نركب هادشي هذا وغادي ان شاء الله وندير ان شاء الله l'essai، وغادي نشوف les erreurs des codes. ولا عنده سؤال ولا شي حاجة مرحبا به. يلا الاخوان، نهاركم مبروك، رمضان كريم، تهلاو ليا في راسكم. مول السيارة هو هذا الصديق ديالي، يعني الله عمرها دار. anyway تهلاو ليا في راسكم ورمضان كريم العزاء الخوت.